شلونكم متابعين الغوالي؟ طبعا هذا شغلي بالصحيات، اشتغل واشتغل كهربائي. هذا اليوم عندي تشطيب بيت بمنطقة القاهرة، فهنا جاي اشطب حمامين، حمام فوق وحمام جوا والمطبخ وقاوة ماطور. فهنا بديت اشطب بهاي المغسلة، المغسلة تعليق شوية تشلع القلب بالشد مالتها، فنيشنتها بالسيليكون وثقبت السيراميك وحطيت الشويات، وبديت هنا اشد البراغم مال الشويات على مود اثبتها، وبعدين هم احط سيليكون وراها على مود تثبت واكملها. وطبعا متابعين من التيك توك، من اليوتيوب، من الفيس، من الانستغرام، اي واحد يريد كهربائي او صحيات، تصليح او تأسيس، لكم خصم خاص المتابعين، اي واحد يحتاج، كل المناطق نطلع بيها ان شاء الله. وهاي شوفوا شغلنا، هسه نهاية الفيديو تشوفون الشغل مالتنا شلون نظيف ومرتب، وان شاء الله يعجبكم. واذا تعجبكم فيديوهاتنا بالتيك توك واليوتيوب والانستغرام، اتمنى تشتركون بقنواتنا اللي هي قنوات العنوان العام مالتها اسمهن هي يوميات خريج عطال بطال، مثل ما قلت لكم يوتيوب والانستغرام والتيك توك. طبعا بالتيك توك اكو مربع ببطن مثلث تدوس عليه، هذا يطب على اليمين على اليوتيوب، واشتركوا بيه، وان شاء الله تنعجبون بفيديوهاتنا وقنواتنا بالمواقع التواصل الاجتماعي. مثلا انا بديت اشيل الصوندات مال الخلاط على مود بالقفل زاوية. طبعا نصيحة اي واحد يأسس سووا مغاسل تعليق، المغاسل التعليق كلش حلوة ومكان جواه يصير نظيف ومرتب، مو مثل المغاسل الرجل، مغاسل الرجل يصير وساخة وراسه. بديت هنا شنو اشد بالغرب، الغرب يجي الباب مالته مفسخ، والقبق الفوق اللي هو مال شو اسمه مال حوض هم لازم تفتح مالت السدادة وتقصها على مود ينزل مي. فهنا أنا شوفوا هنا تجي سكة، لازم تركب البرغي وتركب السكة بيها، هي سهلة ما يراد شي، بس اكو عالم ما تعرف لها. فهنا أنا شوف ركبتها بالسكة، وهنا هم راح اركب الثانية، البرغي الثاني هم راح اركبه بالسكة على مود شنو اقعده وين؟ اقعده على القاعدة مال الغربي. هسه هنا انا شوف راح اقعده على القاعدة مال الغربي واشده براغي من جوا، وراح يثبت الباب ويصير مرتب. شوفوا هسه من البراغي منين اضربهن؟ من جوا، من جوا القاعدة مال الغربي نضربه راح الباب يقعد ستاندر. ومثل ما قلت لكم خصم خاص لمتابعينا، اللي اي واحد يتواصل ويانا عن طريق التيك توك واليوتيوب والانستغرام والفيس، الى خصم خاص، ايش قد يطول سعر يخليه عامل، انا فرق سعر عن بقية اهالي الصحيات والكهربائيات. قلت لكم تصليح وتأسيس صحيات وكهربائيات، وان شاء الله يا ربي شغلنا يعجبكم، وتحياتي لكم، ونتمنى لكم الصحة والعافية والرزق والسعادة، ان شاء الله تدخل بيوتكم. وتابعوا الفيديو للأخير وشوفوا الشغل مالتنا. هنا خلصنا وشوفنا هذا شغلنا، هذا الطابق الأول أو الأرضي، هاي المغسلة التعليق والغربي واليد التشطيب والدوش. هسه هنا عندنا هذا مال المطبخ، وهاي هنا عندنا الطابق الثاني هم نفس الحالة، غربي ومغسلة تعليق ودوش. تحياتي لكم.